السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح أتكلم عن موضوع مهم جدا، موضوع كيفية تحويل ملف PDF إلى Word قابل للتعديل عن طريق ال Google Drive. طبعا بالبداية لازم يكون عندك حساب جوجل، بالبداية لازم يكون موجود عندك. طبعا بعدين تجي تختار ال Google Drive اللي هنا مثل تلاحظون بال pointer هنا، وتفتح لك الصفحة مال Google Drive اللي هي هنا. تجي هنا تدوس right click وتسوي له upload files للملف ال PDF مثل ما تشوفون هنا. وبعد ما يتحمل عندك هنا هاي مثل ما تشوفون Google Sheets، الملف اللي أنا محمله، تجي تدوس ال right click انه عليه وتسوي له open with Google document. طبعا تنتظر ثواني ويتم تحويل الملف من PDF إلى Word، PDF إلى Word قابل للتعديل. السلام عليكم.